ماشي نص ساعة الطريق اللي ضرب دابا، باقي ما وصلناش لهاد السجن هذا. شي هاد البلاصة هادي كانوا كيعذبوا فيها الناس، واللي مات كيتلح في هاد البلاصة هادي. ديما قلنا بتمشي شي بلاصة قول السلام عليكم وبسم الله، شوف ما تخاف والو. واحد الطريق أخرى. السلام عليكم. جي شي واحد اللي هنا. سعيد قول عبد القادر. سجن وانينا هو سجن كيتواجد في نواحي مراكش، هو أقدم سجن في المغرب. في أيام احتلت فرنسا مراكش، مرحلة ما بين 1912 و 1914، ثم احتلت مناطق شاسعة من وسط البلاد. وقلبت على هذا السجن وانينا في مواقع التواصل الاجتماعي جوجل وما لقيت حتى شي معلومة أو شي حاجة، مجهول. سمعنا بعض الناس المنطقة في هذا المكان باللي كانوا الناس كيعذبوهم تحت الحفر أيام الاستعمار. وانينا كان ما كيرحمش، وهذا السجن جا في مكان استراتيجي فوق الجبل، باش نوصلوا ليه خاصنا نطلعوا فوق الجبل اللي كيتواجد فيه. واش la famille كلشي بخير، كلشي مزيان، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم vlog جديد، اليوم نهار جديد. هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي يكون spécial، غادي يكون spécial. المهم غادي يكون ناطي، المهم فيديو في شكل هذا. المهم اليوم غنمشيو لواحد البلاصة اللي قليل اللي كيعرفها. غنمشيو لاقدم سجن في مراكش وفي المغرب. اليوم غنمشيو واحد السجن سميتو وانينا. هاد البلاصة هادي اللي جيت ليها هي كتواجد في نواحي مراكش، الطريق ديال ايت برير. نمشيو المهم اللي لا عليها، المهم نحو المجهول. كما كتشوفوا هذا هو السجن، راه هو كيف تيبان لكم من بعيد. ها هو ديما كندوز من هاد البلاصة هادي وكنرد ليه البال، تنقول ما عرفتش شنو هو هذا. تيبان ليا من بعيد كبير بحال شي قصر بحال شي واه واحد الطواله، يا سلام. ولكن طواله زوينة، المهم كتحرك رجليك. واه هاد البلاصة هادي عام. واش هذاك الصبار ياك؟ هذا الصبار؟ لا واش هذا الصبار؟ وهنا عامر صاحبي الصبار، سبحان الله العظيم. واه ماشي نص ساعة الطريق اللي ضرب دابا، باقي ما وصلناش لهاد السجن هذا. المهم بسم الله توكلنا على الله. اوف هاد البلاصة عامرة بالصبارة معلم الشوك. وانينا السجن وانينا. ديما كندوز من هاد البلاصة هادي كتواجد كما قلت لكم في النواحي ديال مراكش. المهم السجن في شكال كله تراب. اجي قولي الشوك اصاحبي. الجماهير ضدنا تاني. l'entraînement. شوف الطريق من هنايا، بلاصة عامرة بالصباط. اي الشوك عامرة شي ديال البربوش كما كتشوفوه. هاد البلاصة تينوض فيها بربوش بزاف، ولكن فوق الشتا ديما تينوض في هاد البلاصة. الطريق جينا من هذاك الطريق، راهي الطريق اللي دايزة ديك ال piste تاع ال chantier، من تما جينا. غير قبل ما يطيح لنا الظلام، عرفتي راه واش هادشي النمل. اصعب طريق شفت دابا. الا بغيتو توصل لهاد السجن هذا خصك واحد التكنيك، واحد الركاب يا معلم. واو شو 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 جيت من هذاك ال piste تاع ال chantier. يلا مشينا، ما بقى لنا والو نوصلوا ليه. كما كتشوفوا هذا هو على شكل قصر ومحكمة وسجن. هاد البلاصة فيها سميتها هي هاي. لا كاين جمال هنا ما يمكنش، مستحيل. هيا ياك ما كنت انا من هادوك. هاي كما كتشوفوا جمال. راه ما يمكنش. اش ندخل من هنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، يا ربي السلامة. اش نجي ندخلو من هنا؟ يا الاستعمار ديال كوسيف وبوجان، الاسم ديالو هو لينا. وهاد البلاصة هادي هي فاش كانوا كيعذبوا الناس في هاد القنت معلم، وكيسدوا عليهم، تيموتوا بالجوع. شتو باش تعرفوا نضربوا تما باش نمشيو لهاد البلاصة هادي نوريكم هاد البلايص هادي اللي ما كاينش اللي كيعرفهم، قليل. اش كاين تما؟ شوف اش كاين هنا. كنحجرو شي تصويره بانوراميه معلم هنا، ولا شي فيديو بانورامي. يا سلام، شوف هاد الباب كيدير واحد الغار. ناري ناري، كانوا يعذبوا الناس اصاحبي هنا. شوف شوف شوف، داك الجطح هنا ما شفتو كانوا كيعذبوا. شي هاد البلاصة هادي كانوا كيعذبوا فيها الناس، واللي مات كيتلح في هاد البلاصة هادي. واش كاين شي حد هنا؟ واش كاين شي حد هنا؟ والله الا بلاصة خطيرة. السجل بيهرب من هاد البلاصة هادي صعيب، يا ربي يشيلو عليه، يشيلو فيه. نجي ندوز من هنا، من جينا فين هو؟ اي بعيد هذاك، انه السجن. البلاصة ما جيناش ليها باش نشوفها، البلاصة ما دزناش ليها باش نشوفها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. يا الطريق عرقت، والله الا عرقت. ديما قول بتمشي شي بلاصة قول السلام عليكم وبسم الله، فهمتوا؟ ما تخافوا والو. واحد الطريق اخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. شو من هنايا؟ جي شي واحد من هنا. سعيد قول لعبد القادر بوشعيب عيد، واحد شي واحد جي من هنا، عيطوا على القايد الباشا، يلا كل واحد يوجد الاسلحة ديالو. كما كتشوفوا كنضحكوا معكم شوية. كما كتشوفوا هاد البلاصة هادي كانوا الناس كيوقفوا في هاد البلاصة هادي، تردوا البال الا كان جاي شي واحد ولا بيخرج شي واحد، ولا مثلا بان شي واحد ماشي هو هذاك. المهم كاينين بلايص بزاف بحال هاد القنت هذا، ها هو. شو ما عرفتش كانوا تيجريو هنايا. هذا تيبان ليا بحال شكل السجن مفرد ديال الواحد. الله اعلم. فيها ما يتشاف، ولكن خصها واحد شوية الترميم، خاصها الترميم. كاين بزاف د البلايص في هاد البلاصة هادو خصهم الترميم، بحال هذا تيبان ليا قصر هذا. شوف هاد البلاصة تاريخية وفيها ما يتشاف، خاصها شوية الاهتمام. الحيط فيه متر ونص، كانوا الناس زمان صاحبي صحاح. واش تقدر تبني هاد الحيط هذا؟ والله لا بنيتيه والله حتى راه صعيب، خاص تكون عندك واحد القوة من بحال هادوك الناس ديال الفراعنة صاحبي. اش كاين شي واحد البلاصة هنا كانوا تيجلسوا يمكن الحراس ما عرفتش. المهم هاد الكرسي هذا في شكل باش نطلعوا ليه. بسم الله تجي غنطيحوا. كانوا الناس يجلسوا في هاد البلاصة هادي. الله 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 الله، اللي عنده شي خدمة يجي لها. يلا يلا انت اش كتسنى؟ تحرك جمع داك الحجر وهرسو وتجي لتماك دغيا، ديروا لهذا السناسل العذاب. كما كتشوفوا هاد البلاصة كان في شكل وتتبان لي واحد القلعة اللي هي بحال شكل الحبس. واو كما كتشوفوا هاد البلاصة تاريخية تاريخية 100%، خاصها الاهتمام. ها واحد بحال شكل قلعه ولا قصر. الاكسجين ناضي ناضي ناضي. كتشوفوا في هاد البلاصة هادي كتنتهي الرحلة ديالنا وكتنتهي الجولة في هاد البلاصة هادي اللي تاريخية. والله المهم بلاصة زوينة، يمكن لي اي واحد يجي لها باش يكتشف التاريخ ديال البلاد ديال المغرب. ونتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو معكم فيديو جديد. تهلاو في ريوسكم، يلا بينا على باب الله نمشيو شي بلاصة اخرى جديدة.